مبسوطين يا اولاد؟ I bet nobody has ever seen this many people in Zaytuna Bay in any day of the year. Public spaces are super important. We don't have enough of them in Lebanon. We barely have any place for us to congregate at all. They're important for our culture and for mingling the different peoples of Lebanon. We don't have a public transportation system that allows that mixing. That's part of the problem of the sectarian system, is that we stay divided because we don't ever get to know other Lebanese. And we need to fight these corporations that just take over these spaces like all the beaches. This is the chance we have to take back our country for ourselves and take our future back that they've stolen from us. When we say we want to reclaim a public space, it means we stay in these public spaces. I expect people to keep coming here. قرب قرب ما لاقيش كرواسون. هي أماكن عامة هي من الأساس هي للشعب، بس كمان من وراء السلطة اللي كلياتنا هلا قايمين ضدها، السلطة الفاسدة، صارت حكر على ناس معينين وعلى طبقة معينة. يعني هلا أنا هون بالزيتونة حتلاقي كثير ناس من الجنوب، قابلت ناس أنا من طرابلس ومن الضنية وأهل بيروت ومن البقاع، في كلهم هون. ساحة الشهداء اللي هي كمان كانت مركز بيروت قديم، وكانوا كل الناس يلتقوا فيها. الثورة رجعت جمعت اللبنانية بذات الأماكن العامة اللي كانوا فيها. نحن ما بنوثق فيهم، لو بنوثق فيهم ما كنا نزلنا على الطريق، كنا فينا ببيوتنا كل الناس انضرت. صاروا الدرك يضيعوا علينا كل يوم شوي، كل يوم شوي، يعني عم مثل عم بحجموا البياعة، لأنه إذا نحن مش موجودين ما في ثورة، ما في حدا يروح يقعد بصحراء. كلياتنا كنا ببيوتنا، كلياتنا جينا لقيتنا هنا ومحملين العربيات واخدينا على البيال، زرنا استلمناهم من البيال. مش بس العربيات، كل شيء باصات اختفت ليخففوا نسبة العالم، ليخففوا نسبة الشعب اللي عم تنزل على الثورة. هذا الشيء كان عم يعطيهم جو شوي هون، يعني عم ينزلوا يتسلوا ولا لا؟ الثورة.